السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في قناة حصص دعم. إذا هذا التمرين جديد في مادة الكيمياء. إذا نبدأ على بركة الله. On mélange un volume V1 100 ml d'acide chlorhydrique H3O+, Cl- de concentration C1. Donc عطاونا la concentration وعطاونا الفوليوم وعطاونا la formule ديالو. une masse M est égale 2 grammes de zinc, يعني عطاونا الزنك عنده 2 grammes. On donne ZN2+, يعني l'oxyde de réduction، وهنا كذلك l'oxydant et le réducteur. عطاونا la masse molaire est égale 65 grammes par mol ديال الزنك. بمعنى شكون اللي غادي يتفاعل عندنا هنايا؟ هذا كيتفاعل H3O+، دونك H3O+ غيتفاعل مع الزنك. دونك هنا H3O+ هو اللي غيكون في المتفاعلات، مع الزنك غيكون في المتفاعلات. هذا مع هذا، وهذا غيعطي هذه وهذه غتعطي هذه. دونك مطلوب منا écrire l'équation de la réaction chimique. باش نلقاو دائما l'équation خصنا نديرو les demi-équations. Donc il faut d'abord déterminer les demi-équations. Les demi-équations. هاد لي دومي ايكواسيون كدير داك اللي غيكون في المتفاعلات هو الاول، والجهه الاخرى كدير هذا. غنبداو بهادي. دونك H3O+، قلنا غادي تتفاعل وغتعطينا H2. كنوازنوا هاد المعادله هادي. اش كيبان لك هنا؟ كاين اكسجين، هنا ما كاينش. باش نزيدو الاكسجين كنزيدو H2O، لان H2O هو اللي فيه الاكسجين. مزيان. دابا لقينا بان كاين الهيدروجين اكسجين. باقي اشكاليه ديال لا شارج واشكاليه ديال العدد لو نومبر. هنا عندنا اكسجين واحد، ولكن الهيدروجين هنا 4 وهنا 3. الا ضربنا هنا في جوج غتولي جوج في 3 هي 6، هنا جوج حتى هنا نضربو في جوج. جوج في جوج هي 4 زائد جوج هي 6 هيدروجين. هنا 6 هيدروجين وجوج اكسجين. هاد لي جوج ديال لي شارج بلس خصنا نزيدو حداهم 2 زيليكترون باش يتحيدو. دونك الاولى ها هي. ندوزو للثانيه. عطينا الزنك غادي يعطينا ZN2+. هنا كاين ZN1، لكن هنا كاين دو شارج بوزيتيف غنزيدو عليهم 2 زيليكترون باش تولي المعادله مقاده. هنا دابا كتزيد هذه مع هذه وكتعطينا هذه مع هذه. هنا كاين 2 زيليكترون وهنا 2 زيليكترون، ما كنبقاوش كنكتبوهم. دونك l'équation de la réaction كيفاش غتكتب؟ غتكتب على الشكل التالي. دونك ناخذ اون اوتر كولور. غادي تكتب، غادي يكون فيها 2 H3O+ زائد ZN كتعطينا H2 اللي هو سيتان غاز، زائد ZN2+، زائد 2 H2O. Donc هذه هي l'équation de la réaction. La question suivante: calculer la quantité de matière initiale de chaque réactif. يعني les réactifs هما هاد الجوج، هذا وهذا، هادو كيتسموا لي برودوي، النواتج. دونك غنبداو ب la quantité de la matière l'état initial، يعني كنديرو N0 ديال H3O+ كتساوي لينا المعطيات اللي عندنا. حنا كنعرفو la quantité de la matière هي C في V. دونك هي C1 fois V1، وكنديرو ابليكاسيون نيميريك 0,2 مول بار لتر فوا لو فوليوم اللي هو 100 مليلتر. لكن خصنا ديك 100 مليلتر نحولوها الى اللتر، لان اللتر خصها تحول لتر، يعني فوا 10 على بويسونس موان 3 لتر، باش اللتر تمشي مع اللتر وتبقى لينا المول اللي هي لونيتي دو لا كونتيتي دو لا ماتير. هادشي فاش كنحسبوه تيعطينا 2 fois 10 à la puissance moins 2 fois 10 à la puissance moins 2 mol. ok 2 fois 10 à la puissance moins 2، ولا تخليها تردها 20 fois 10 à la puissance moins 3. دابا n 0 لكن ديالاش ديال الزنك سي ان سوليد. دونك ما غاديش نخدمو بسي في، وانما نخدمو بالعلاقه الاخرى اللي هي لا ماس ديال الزنك على لا ماس مولير
ديال الزنك، على لا ماس مولير ديال الزنك. كلشي كاين في المعطيات، وكنديرو ابليكاسيون نيميريك. هنا 2 غرام ديفيزي باغ لا ماس مولير اللي هي 65 غرام بار مول. لا ميم شوز، الغرام كتمشي مع الغرام، كتبقى لينا المول، وجوج مقسوم على 65 تعطي 0.03 مول. وبالتالي نكون قد أجبنا على السؤال الثاني. السؤال الثالث اللي كاين عندنا في منطقة التمرين، دوني لو طابلو دافونسمون. لو طابلو دافونسمون هو هذا، كيكون فيه ليطا انيسيال انترميديير فينال، ولافونسمون في الاول كيكون زيرو من بعد اكس، ومن بعد كنكتبو اكس فينال ولا اكس ماكس الا كان تفاعل نهائي. هنا كنكتبو فيه ليكواسيون، ديك ليكواسيون دو لا رياكسيون اللي يلاه كتبنا دابا، اللي هي فيها زد ان. هاد ليكواسيون السابقة هادي هي اللي غادي نكتبو زد ان بلس دو اش 3 بلس، نسبق هادي ولا هادي بحال بحال، زد ان بلس دو اش 3 بلس. وهادشي قلنا عطانا اش 2 اللي هو سي ان غاز بلس زد ان دو بلس زائد دو اش 2 دو اش 2. اوكي، دابا كنكتبو هنا لا كونتيتي دو لا ماتيير اليطا انيسيال. كونتيتي دو لا ماتيير يلاه حسبناها. شحال لقينا في زد ان؟ لقينا 0.3 مول. دونك بلا ما نكتبو هاد المول هادي كنكتبو غير الارقام فقط. دونك نحيدو هاد المول 0.03. وبالنسبة ل H3 أو بلس لقينا 2 فوا 10 على بويسونس موان 2 اللي هي 0.02. 0.02. وهنا في الأول ليطا إنيسيال كتكون 0 H دوزو كيكون أون إكسي، يعني كيكون بوفرة أون إكسي. أوكي، في الحالة المتوسطة أولا أو كور دو لا رياكسيون اش كنديرو 0.03 موان إكس، كنقصو هاد لافونسمون هذا، ولكن إلا كان هنا واحد كندير ناقص إكس. بحال هنا فيه جوج كدير ناقص جوج إكس، 0.02 ناقص 2 إكس، وهنا كتكون فيه إكس و إكس، وهنا توجور أون إكس. هنا إكس كتعوض بإكس ماكس فقط، ما تتكون حتى شي حاجة اللي هي مختلفة. موان إكس ماكس، هنا 0.02 موان 2 إكس ماكس، وهنا إكس ماكس، وهنا إكس ماكس، وهنا أون إكسي. السؤال الموالي، كالكيلي إكس ماكس يديتيغميني لو رياكتيف ليميتون. باش نلقاو إكس ماكس كنفترضو دوك إلا كان عندنا هذا هو لو رياكتيف ليميتون كيكون هذا الفرق كيساوي صفر، وإلا كان هذا هو لو رياكتيف ليميتون كيكون هذا الفرق كيساوي صفر. في هذه الحالة كتكون المعادلة كنلقاو إكس ماكس، وحتى هنا معادلة كنلقاو إكس ماكس. تبعوا معايا باش تفهموا أكتر. دوك نديرو سي زد ان اي لو رياكتيف ليميتون. لو رياكتيف ليميتون اش غيكون في هذه الحالة هذه؟ غادي تكون عندنا هاد المعادلة كتساوي صفر، يعني غادي تعطينا بأن 0.03 موان إكس ماكس كتساوي صفر، بمعنى أن إكس ماكس هاد المرة نسميو إكس ماكس واحد. إكس ماكس واحد غتساوي 0.03 مول. دابا الاحتمال الثاني سي H3 أو بلس إي لو رياكتيف ليميتون. إي لو رياكتيف ليميتون. في هذه الحالة هذه هاد المعادلة هذه هي اللي غتكون كتساوي لينا صفر، يعني غادي نديرو 0.02 موان 2 إكس ماكس، نسميو إكس ماكس 2 كتساوي صفر. نحلو المعادلة باش نلقاو إكس ماكس 2 كتساوي 0.02 مقسومة على جوج اللي غتساوي 0.01 مول. دونك شكون اللي صغير، إكس ماكس 2 ولا إكس ماكس 1؟ اللي صغير هو هذا. دونك هذا إكس ماكس 2 هي إكس ماكس، ولو رياكتيف ليميتون هو H3 أو بلس. دونك ناخدو كولور آخر باش نكتبوها. دونك
x max 2 هو x max اللي غنقلبو عليه دو ومنه H3 au plus et le réactif limitant احنا جاوبنا على السؤال رقم 4. ندوزو للسؤال 5. Proposer les méthodes expérimentales pour suivre cette transformation. دونك باش يكون واحد التتبع زمني، انا الدرس داخل في التتبع الزمني ولكن داخل فيه حتى لوكسيدو ريدكسيون. دونك الطرق اللي كاينين، دونك on peut suivre cette transformation. On peut suivre cette transformation soit par الطرق اللي كاينين، كاين لا كونديكتونس وكاين البي اش وكاين لا بريسيون، كاينين ثلاثه. دونك soit par la conductance soit par le pH soit par la pression. دونك هادو هما الطرق اللي معروفه واللي غتقراوها. دابا on peut suivre la réaction par la mesure de la pression. ملي كنهضروا على la pression هي طريقه من الطرق اللي ذكرنا. دونك بطبيعه الحال من خلال تتبع الاكس، يعني لافونسمون ديال H2. اللي H2 سي ان غاز، يعني سي ان غاز ناتج عن التفاعل. دونك من خلال التتبع ديالو، دونك السؤال 6 قالك exprimer la vitesse volumique de cette réaction en fonction de dP dt dP sur dt. dP يعني la pression sur dt. اوكي. دونك باش نلقاو هاد الحاله هادي غادي نخدمو بليكواسيون ديال لو غاز بارفي اللي هي كتعرفوها PV تساوي nRT. غير هنا هاد n هادي غادي تكون هي لا كونتيتي دو لا ماتيير ديال H2، يعني غادي نخدمو H2. دونك من هادي غادي نكتبو لا بريسيون فوا لو فوليوم ديال H2 تساوي n ديال H2 فوا R فوا T. اوكي. حنا راه بغينا لا فيتيس فوليميك en fonction de dP sur dt. مزيان. دابا غادي نعوضو n دو H2 يعني ب x، لان كنعرفو بان n H2 هو x لافونسمون. غادي نعزلو بعدا هاد x هو الاول، شحال كتعطينا x. دونك x تساوي PV دو H2 على RT. اوكي. دونك نديرو دابا لا ديريفاسيون dx sur dt تساوي، هنا شكون هو اللي متغير؟ VH2 راه كونستانت، R كونستانت، T كونستانت. دونك لا بريسيون هو المتغير في هاد الحالة هادي. دونك غادي يعطينا VH2 مقسومة على RT فوا dP sur dt. مزيان لحد الان مزيان. دابا غادي نضربو في، احنا كنعرفو بان لا فيتيس فوليميك كتساوي 1 على في دي اكس على دي تي. دونك خصني نزيد هنا 1 على في ونزيدها هنا. دونك غادي نديرو في لا فيتيس تساوي 1 سور في ديال لا سوليسيون فوا دي اكس سور دي تي. هذه هي لا فيتيس فوليميك، نديرها هكا الصيغه ديالها تساوي 1 سور في اس. دابا دي اكس سور دي تي ها هي التعويض، نعوضوها بهذا الشيء هذا في اش 2 سور ار تي. هاد في اس يعني لو فوليوم ديال لا سوليسيون ولا لو فوليوم توتال فوا دي بي سور دي تي. وحنا جاوبنا على السؤال الاخير. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا، اللي ما فهمش شي حاجه ممكن يسول في التعليقات. وإلا عجبكم فيديو ما تنساوش لايك وبارطاج، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.
اللي عنده شي مشكل في شي درس ممكن يكتبوها في التعليقات وغادي نديرو فيه التمارين باش تفهموه اكثر. بالتوفيق.